اليقين أثناء الدعاء أن يغمرك الشعور وأنت رافع يديك إلى الله أنه لا أرحم ولا أكرم ولا أعلم من الله عز وجل. اليقين في إجابة الدعاء أن ترفع يديك إلى الله سبحانه وتعالى وأنت تعلم أن الله عز وجل حكيم في الوقت الذي يستجيب فيه دعائك. والسر في حصول الفرج عند اشتداد الضيق هو أن صاحب البلاء في بدايته يكون غافلا عن المخرج من بلائه، فلا يزال يشتد به البلاء حتى ينقطع رجاؤه من الدنيا وأهلها، فيلجأ إلى الله بصدق، فمهما زاد به البلاء زاد في الدعاء، فيقترن بشدة البلاء صدق اليقين ودوام الدعاء، فيحصل عند ذلك الفرج. بعضنا ربما يدعو الله في أمر طال فيه ألمه فلا يراه إلا في ازدياد، وهذا من اختبار اليقين في الله. فاحذر واحذري من القنوط وإساءة الظن بالله، ولنبالغ جميعا في الدعاء كلما زاد علينا البلاء، فدموع الألم الصادقة لا تخفى على الله. صاحب البلاء في أجور عظيمة، أجر البلاء وأجر الصبر على البلاء وأجر الدعاء بكشف البلاء وأجر انتظار الفرج في البلاء. أجر واحد من هذه الأجور العظيمة يكفي في تثبيت اليقين في الله والرضا عنه، فما بالك باجتماع هذه الأجور جميعا. امنع نفسك الشكوى لأحد مهما قست عليك الظروف، ستعيش بعدها سعادة اليقين بالقرب من الله واستشعار معيته لك. عندما تردد دعوت ولم يستجب لي، وعندما تشكو للناس طول البلاء رغم ما تبذله من الدعاء، فاعلم أن هذه الكلمات إنما تخرج منك وقد فقدت أعظم ما يكشف عنك البلاء، وهو الرضا عن الله. وما رأيت سعادة للمهموم والمكروب وصاحب البلاء مثل ملازمة الدعاء في كل وقت، وخاصة في السجود وفي ثلث الليل الأخير، والإكثار من قول لا حول ولا قوة إلا بالله.